السلام عليكم الطلبة. اليوم غادي نبداو في هذا الفيديو شابيتر جديدة اللي هي الديناميك ديال ان بوين ماتيريال. قبل ما نبداو نعرفوا شنو هو ان ريفيرونسيال غاليليان. ان référentiel galilien. ان référentiel galilien هو مثلا الى خدينا واحد الغوبير كنعتبروه فيكس وبغينا ندرسو واحد الغوبير واحد اخر بارابور لهاد الغوبير اللي هو فيكس. هذا مثلا R0 وهذا R1. فوقاش كيكون R1 ان غوبير ولا ان ريفيرونسيال غاليليان؟ سي R1 اللي هو الغوبير كامل est en mouvement de translation rectiligne uniforme. كيكون ان ريفيرونسيال غاليليان الا كان هاد الغوبير au mouvement par rapport لهاد الغوبير اللي هو فيكس. هاد الموفمون دي ترانسلاسيون يعني ماشي روتاسيون. ترانسلاسيون هي مثلا سويفون اكس ولا سويفون y ولا سويفون z. ريكتيليني يعني سويفون واحد الليني. و يونيفورم يعني الفيتاس ديالو كونستانت. دابا غادي نشوفو البرانسيب فوندامونتال ديال الديناميك اللي هو اهم بارتي في هاد الشابيتر كامل. le principe fondamental de la dynamique. كنسميوه PFD ولا اللي هو كا بارتيكولير ديال دوزيام loi de Newton. كيقول لك هذا البرانسيب la somme des forces extérieures égale par définition dérivée par rapport à le temps de P ديال واحد البوين M par rapport à le repère fixe اللي هو R0 ولا R على حسب شنو مسميين avec P هي الكونتيتي دو موفمون هي لا ماس فوا لا فيتاس. وحيت هنا الفيتاس دو M بارابور R0 يعني الفيتاس ابسول. يعني هاد الغولاسيون غادي ترجع حيت عندنا لا ماس كونستانت ما كتبدلش نخرجوها من لا ديريفي غتبقى الديريفي ديال لا فيتاس ابسولو سور دي تي اللي هي تو سامبلومون ام غاما ا. واحد الكا بارتيكولير اللي هو منين كيكون لو سيستيم ولا ديك البوين اللي كنخدمو اون اكيليبر ولا اون روبو. شنو كيعني اون اكيليبر ولا اون روبو؟ يعني أن la somme des forces extérieures كيساويو زيرو. مثلا عندنا واحد ناخدو اكزامبل. مثلا عندنا واحد الكرة على واحد السطح وعندنا هنايا لي somme des forces extérieures هما مثلا R كتكون من هنا و بي اللي هو لو بوا. الا كان هذا اون روبو يعني شنو كيعني؟ ان لي صوم ديال هاد لي فورس كيساويو زيرو. يعني ار كتساوي بي. يعني
la somme des forces extérieures égale à 0. Et là, quand la force extérieure égale à 0, implique la vitesse de l'objet ou le système égale à constante. هذا هو le premier ou la première loi de Newton. كيقول لك إلا كان système en repos ولا les forces ديالو كيساويو بزيرو implique la vitesse égale à constante. باش نوصلوا لهذه سهله، حنا كنعرفوا ان par définition la somme des forces extérieures من هنا هي m gamma a، و m gamma a هي الديريفي ديال la vitesse absolue égale à 0. la masse ما كتساويش 0، يعني الديريفي ديال la vitesse هي بارابور على لو طون هي اللي كتساوي 0، يعني ان الفيتاس égale à constante. في هاد السيتياسيون هادي الا كان ما كيتحركش تكون لا كونستانت هي 0، ولكن ممكن انها تكون كتخالف الزيرو. المهم انها كتكون كونستانت. علاش؟ حيت الديريفي ديال شي حاجه كتساوي 0 ديك الحاجه كتساوي كونستانت. دابا نشوفوا في الكا ديال واحد الريفيرونسيال غاليليان. ان ريفيرونسيال غاليليان قلنا par définition هو واحد الريفيرونسيال en mouvement، il y a translation rectiligne uniforme، وغادي نلقاولو sigma des forces extérieures شحال كيساوي؟ هي par définition كتساوي m gamma a، ولكن حنا عندنا حنايا par définition m gamma a هي gamma relative بحال اللي شفنا في الفيديوهات اللي فاتوا plus gamma d'entraînement plus gamma de Coriolis. gamma d'entraînement قلنا هي gamma absolue ديال O1. O1 هو ديك الريبير الثاني اللي اون موفمون بارابور على لو ريبير فيكس. مثلا الا كان عندنا هنايا واحد الريبير اللي هو فيكس مثلا R0، واحد الريبير واحد اخر اللي هو R، افيك هاد الريبير السونتر ديالو هو O1 وهذا O. l'accélération d'entraînement هي l'accélération ديال هاد O1 par rapport à O plus dérivé ديال le vecteur de rotation instantanée vectoriel OM plus oméga vectoriel OM. هذه هي la définition ديال l'accélération d'entraînement. اللي ما عرفهاش راه درنا لي فيديو قبل من هذا كنشرحوا فيها هذا الشيء. دابا نخلي اللين في الديسكريبسيون. الا كانت الموفمون ديال هذا الغوبير ترانسلاسيون ريكتيليني يونيفورم، يعني شنو هي ترانسلاسيون؟ يعني ما كايناش الروتاسيون، يعني هذا الفيكتور دو روتاسيون انستونطاني يكون كيساوي زيرو، يعني هذا الترم كامل يكون كيساوي زيرو، حيت هذه اوميغا تساوي زيرو وهذه اوميغا تساوي زيرو، وهذه لاكسيليراسيون ديال O1 حنا قلنا انه ريكتيليني يونيفورم، يعني الفيتاس ديالو ما كتبدلش، وحيت لاكسيليراسيون هي الديريفي ديال لا فيتاس يعني حتى هي تكون كتساوي زيرو، يعني l'accélération d'entraînement égale à 0. La même chose pour l'accélération de Coriolis. Il y a par définition 2 fois oméga vectoriel la vitesse relative. قلنا أن ما كايناش rotation يعني oméga égale à 0، يعني l'accélération de Coriolis égale à 0. سهنا بالvecteur. Par conséquent عندنا أن l'accélération absolue égale l'accélération relative. حيت لقينا هذه كتساوي زيرو وهذه كتساوي زيرو، يعني البرانسيب فوندامونتال دو لا ديناميك غادي يرجع F extérieur égale à M gamma relatif.
دابا غادي نشوفوا إلا كان الغوبير non galilien ولا référentiel non galilien. Principe fondamental de la dynamique كيقول أن la somme des forces extérieures égale m gamma a. قلنا أن m gamma absolu égale m gamma r plus m gamma d'entraînement plus m gamma de Coriolis حيث m تضرب في هذا الترم كامل. إلا دينا هادو لهاد الجي غادي ترجع la somme des forces extérieures moins m gamma relative. لا نخليو الريلاتيف ونديرو d'entraînement moins m gamma de Coriolis égale m gamma relative. هادو définition ديال une force حيت m fois l'accélération هي واحد لا فورس كنسميو هادي لا فورس d'inertie d'entraînement وهادي كنسميوها لا فورس d'inertie de Coriolis. يعني هاد البرانسيب غادي يرجع F extérieur plus F d'inertie d'entraînement plus F d'inertie de Coriolis égale à M gamma relatif. وهذا هو الفرق بين référentiel galilien ou référentiel non galilien. Avec F d'inertie d'entraînement égale à moins M gamma E et F d'inertie de Coriolis égale à moins M gamma de Coriolis. وبهكا غادي نكونوا سالينا الفيديو ديالنا. ان شاء الله الفيديو الجاي غادي نبداو عاوتاني السينيتيك دو بوين ماتيريال اللي غادي نخدموا فيها شنو هو لو مومون سينيتيك والانرجي سينيتيك والانرجي بوتونسييل والكونسيرفاسيون دو الانرجي. هادشي كامل ان شاء الله غادي نشوفوه في الفيديوهات الجايين. الا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك، الا ما كنتوش دايرين ابوني ديروها وبارطاجيوها مع اصحابكم اللي عندهم هذا الموديل. السلام عليكم.